اليوم راح يحل الحلقة بجماله الطبيعي، بس باع وجهه، باع وجهه. هو هذا وجه هذا؟ يا تعال بس. يلا يلا. اوقف اوقف، ما اخذنا مهم، وقف. مهم ما اخذنا. كلش حلو. وخر مالتي وخر. ليش كذا انت؟ ابلع. ابلع. السلام عليكم، واخيرا رجعنا بعد سحبة طويلة بسبب الدراسة، ورجعنا لكم سلسلة جديدة، سلسلة من الصفر. فكرة هاي السلسلة انه راح نبلش بحسابات جديدة، وراح نلفل سوية ونقاتل سوية ونشرح سوية ونجيب الاشياء الحلوة سوية، وكلها راح يصير شرح على اليوتيوب حتى يستفاد الغير، وصولا الى ال max لحد ما نشرح كل شيء باللعبة. واليوم ويانا ضيف الشرف ابو الجود سجاد. العب صعدت level ثاني، صعدت level 2، ما ادري لا تسالني، قلت 3 وصار هيجي. ايه ايه ايه، هذا ايش فيه؟ بعوجها بعوجها. لا يكون يتعاطى شيء ولا غيره. ناوي اصير ادميرال. لا شنو ادميرال، لا انا قرصان. ناوي اصير جوي بوي. مو مهم. قوم اطلع برا، تعال تعال اطلع برا، تعال اطلع برا جزيرة. يلا يلا. يعني انتظرك؟ ماشي ماشي. والآن بعد ما وصلنا level 10 راح نروح إلى جزيرة الغابة، ونروح نجدي يم الناس على فواكه، على شي بكت ينطونا، وهذا قارب مجاني، هذا بعد سنتين ما يوصلنا. انزل انزل احكي عليك. خذ خذ، تعال تعال خلينا نشوف وين موجود هناك عند الديمة. ما حد، ما حد موجود هنا. اخ يقول لي لازم اوصل level 50 حتى اشتري فاكهة. يا easy كلش. خلاص شباب، ممكن فاكهة. وقف وقف، وين boat ال ها okay، ذاك boat المهام. هنا الشغلة تعبانة، مبين ما حد يعطينا فواكه. ما ادري شنو هي. تفاعلوا نجيبه بالديسكورد. اي والله ماكو ديسكورد، مو مثل قبل. الديسكورد قبل كان حلو وتفاعل، بس انا موتته. هسه جاي احاول انشر سكريبتات هوايه لدرجة مثل قبل، بس نرجع بعد. وعمي وين الاعضاء تتفاعل؟ شباب يا الطيبة، نحتاج ناس يتفاعلون بشات الديسكورد، وحتى لو براتب شهري او اسبوعي، المهم يكون تفاعل نار وقوي، ونرجع السفر مثل ما كان الامجاده كان قبل. وين كنت قبل من انشر سكريبت واحد؟ من انشر سكريبت واحد قبل السفر يوم الواحد كان يزيد 200,000، لا 200,000، 200 عضو من 300 عضو، يجي مرة زاد 600 عضو. هو نحتاج ناس نحتاج ناس يتفاعلون مثل وجوهكم الطيبة، تتفاعل بالديسكورد. ويعني مو بس سوالف، اكو مثلا فعاليات حلوة، اكو مثلا اول واحد يحط نقطة، اول واحد هاي، اكو جوائز حلوة، اكو غير الالعاب اللي بيها تحقيق وهاي، مثل المافيا، الكراسي، الروليت، العاب حلوة تفوتكم، اللي ما يدخل خسران. هسه وين الموفيين هذول؟ ليش هالقد قليلين؟ شو راح ناكل هوا؟ جيب تعال كان بدعس. ما هو مو بطيء، بس قليلين هنا الموفيين. ما اتوقع. ايه صارت المهمة مالتي. يلا هسه نروح نسوي. ليش تموتن؟ هسه نروح على الغوريلاز. هسه ما عندنا فواكه، ليش نقتل هذول الغوريلات؟ بالدفرات ما نقتلهم. ثلاث. بسرعة وصلت، خرب يومك، drop لنا واحد عاد. قبل هذول قويين، شنو هاي؟ شنو الدعوة؟ يا ابني شنو هي؟ جوكو علي جوك. يلا اسهل من نرجع. تعال ابلع. نسوي لعد لازم ممكن فاكهة، هي فاكهة. انا حسابي متروس فواكه، هسه ورا تصوير همين اذا ما حد انطاني فاكهة ادخل بحسابي الاساسي واشتري الفاكهة، وفي مال في مال لا اشتكو. انت هم تدخل بحسابك الاساسي وتروح واشتري روحك فاكهة، شنو يعني؟ يا عادي، شنو يعني؟ خلي عباس شنو هذا العبد؟ عاش ايدك. اسمع اسمع، انا بيتنا ميت وابوي، انا بيتنا ميت، والله انا بيتنا ميت وابوي جار. اي والله صدق صدق. ممكن فاكهة. هي سالفة قديمة مالتك والله حبيب مليون، جتنا ميت وابونا ايجار. اسوي غير نطي فاكهة، والله ما موتني. هذا اسمه والله خليه يا انجيل، ممكن فاكهة. لهم بيت ميت وابو ايجار. يا اكسينون، يا اكسينون، اشترينا فاكهة ممكن؟ جنب فاكهة. ايش بيكم؟ ايش قد فقريات؟ العب. هاي صار ساعة طلعت ما حطوا همه. حلو، كلش حلو والله. شنو 20 دولار؟ خاب روح خاب روح اشتري بيهم فاكهة برميوم. يا انيجل، ممكن تشتري فاكهة اللي قطوا؟ ايش بيكم؟ صدق كذب. والله عم شيني، مو بس اعطيها كيف عليه فواكه، صدق كذب. هي فاكهة قد فقريات. يا ليون، ممكن تجي للغابة وتشتري لي فاكهة؟ رحمة لوالديك تعال، رحمة لأهلك تعال، صار ساعة توسل فيك. شلون توصل level عاد؟ لا انا عندي بس 400 الف. اوه، هي بيها فاكهة واحدة بس، خلينا نشتغل عليها ولا فيها كوما فواكه. ممكن تشتري لنا اثنين. عبود هدهم، خلقت لهم اللي يقتلنا. يا اكسي عبد الله اكسينون، ممكن فكة؟ كان شو دق الباب البارحة بالليل؟ يلا عاد، هاي شو السالفة؟ قل لك 200 مرة اني عنان طويل، جبنا اشترينا لاعب من ذولاك العارات، اشترينا من المتجر بفلوسنا. لحظة تعنيف الغوريلا الملك، ابلع يا bot، ابلع زي ها ها ها. تعال.